السلام عليكم. بخصوص الاعتداء اللي حصل على صاحب المطعم سالم دعبول، طبعا هذا الانسان لازم الكل يشكره، لين جاي يسوي مبادرات حلوة. ويعني هسه ابسط شيء هاي المعمل مال الشيبس اللي سواه والارباح، وجاي يعني يكثر بالهدايا، ومو غايته الهدايا، غايته يربح العالم. يعني قصدي مو غايته الارباح الكثيرة من معمل الشيبس، بالعكس هو يريد يقدم هدايا، يقدم مساعدات للعالم، يقدم مساعدات للعالم اللي امورها كلش تعبانة. يعني ابسط شيء هو هذا اللي طلع له سيارة، يعني اخذ له سيارة وراح، هو جائزة فايز بها الرجل واخذ له سيارة وراح. مو بس هاي، اخذ يعني اكو ناس محتاجه بشكل، اخذ لهم اجهزة منزلية، بلازمات وثلاجات ومجمدات، والرجال راح يوزعها وعايف شغله وعمله. ايش تجازونه؟ بس هو انا يعني مو كلها اكو لو خليت قلبت، بس اقول هاي المنطقة يعني ليش هيجي؟ المفروض تتلقونه برحابه الصدر، تشكرونه، يعني حتى اذا ما ساعدك ساعد جيرانك، قدم الخير. انت المفروض تساعده على فعل الخير. انت من سويتي راح تخليه يتندم على اليوم اللي سوى به خير للعالم، لان انت انقطعت سبيل المعروف. يعني هاي المنطقة بعد ما راح يوصلها، اكيد ناس راح تقدر، واكيد لازم نقدره، لان هو انسان جاي يسوي فعل خير، والفاعلين الخير احنا ما نقول ماكو، بس فئة قليله، وذولا لازم نشكرهم ونسال الله ان يحفظهم ويبديهم ويزيد نعمتهم ويوفقهم بارزاقهم ويحفظ عوائلهم. مو نجازي احنا برمي تكرمون الشحاطات ولا وين احنا وين؟ يعني انا فقير يجيني واحد يساعدني يخلي جيراني يضربه ويطلع منه دم وانا ابو علي واضحك؟ شنو احنا وين وحوش احنا بغابه؟ بس اريد اعرف. حسبي الله ونعم الوكيل عليكم.